التسبب في الموت. من الممكن أن يؤدي إلى شلل في الجسم وخلل معين في الجهاز التنفسي. يتفاوت تأثير السم على الجهاز. أهلا وسهلا بكم أعزائي المشاهدين. اليوم نقدم لكم عن أخطر 5 عقارب في شبه الجزيرة العربية. نتمنى الاشتراك في قناة وزر وتفعيل زر العقرب الصفراء ذو العلقة السوداء، يطلق عليها هذه الاسم نظرا للونها الأصفر، والعلقة السوداء التي تتميز بنهاية ذيلها عن غيرها من أنواع العقارب، وغالبا ما تتواجد ولها 6 أزواج من الزواد التي تساعدها بشكل أساسي على اصطياد فريستها وتقطيعها قبل أكلها. تغذى هذه العقارب. يعتبر كذلك من الكائنات التي تنشط فيها ساعات الليل باحثا عن طعام. يمكنك القول من أن هذا النوع من العقارب يعتبر من أكثر أنواعها خطورة في أراضي المملكة، فلدغتها قد تسبب الوفاة بشكل خاص ما بين الأطفال وكبار السن إن لم يتم عملية المعالجة الطبية بشكل سريع. إذا تعمل المادة السمية المتسللة إلى الجسم على إحداث تلف كبير بالأعصاب، الأمر الذي يتسبب بشحنات قوية ينتهي في غالب الأحيان بالوفاة. العقرب الأسود، أطلق عليها اسم العقرب الأسود نظرا للون الأسود الذي يكسو جسدها، وهو ما يجعلها مميزة عن باقي أنواع العقارب. يصل متوسط طولها إلى قرابة 10 سم، وتمتلك هذه النوع من العقارب 3 عيون. العقارب السوداء كائنات ليلية معيشية، فما يبدأ الليل حتى تبدأ العقارب السوداء بالخروج من أوكارها. تتغذى هذه العقارب على ما تجده من حولها من عناكب وحشرات صغيرة. هذا النوع من العقارب يعتبر ذو درجة سمية عالية نسبيا. تشير الإحصائيات الصادرة عن جهات الصحية في المملكة إلى أن أكثر اللدغات المسجل في أرجاء المملكة ككل نتاج عن العقارب السوداء والصفراء. العقارب السوداء الصغيرة، أخذت هذه الأنواع من العقارب وتسميتها من لونها الأسود وصغر حجمها الذي لا يتعدى 3 سم، وتتميز بذيلها الذي يفوق طول جسمها. يتواجد هذه الأنواع من العقارب بكثرة ما بين الصخور وشقق الجدران. العقارب السوداء الصغيرة تتغذى ذلك على الحشرات والحيوانات الصغيرة بالإضافة إلى العناكب، وهي كغيرها من العقارب تنشط بكثرة الساعات الليلية باحثا عن طعامها. أما عن درجة سميتها فهي ضعيفة ولا تشكل أي خطر على حياة الإنسان، فلدغتها تسبب الألم الموضعي قد يستمر لعدد من الساعات. العقارب العربية هي من العقارب الصغيرة ذات اللون الأصفر الفاتح، تتميز بعينها التي تتوسط مقدمة الرأس. هذا النوع من العقارب لا يمثل أي خطر، فهي تتميز بتأثير سمي ضعيف مقارن بغيرها من العقارب، لا ينتج عن لدغتها سوى بعض الآلام الموضعية. أما عن غذائها فهي تتغذى على العناكب والحشرات وبعض الحيوانات الصغيرة، وغالبا ما تأخذ العقرب الجزار، يسمى بذلك لضخامة كلابات التي تنتهي بها يده، ولعل ما يميزها هو طول ذيلها الذي يعد متساويا لطول جسدها، يتميز بذلك بلونها. ويعتبر هذا النوع من العقارب من الكائنات الليلية التي تبدأ بالظهور غالبا بعد غروب الشمس، ولها درجة سمية ضعيفة لا تسبب أي خطر على العقرب الجزار. يتغذى كسائر أنواع العقارب على الحشرات والحيوانات الصغيرة. أعزائي المشاهدين، نصل إلى ختام هذه الحلقة. نتمنى أن تكونوا قد استفدتم من هذه المعلومات. نرجو الاشتراك في قناة وزرد وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. في أمان الله.